السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. النهارده حلقتنا جديدة جدا، هنعمل اكتيفيتي مطبخ حلو جدا لولادنا. ايه فكرة الاكتيفيتي دي؟ ايه فكرة المطبخ دي؟ هنجيب ورق كوخ بيتجاب من مكتبة، عندك كل الالوان اللي تحبيها وولادك يحبوها. وعندنا كمان ورق جليتر بيتجاب برضو من مكتبة، في نوعين، في نوع سادة بيتلزق بمسدس الشمع، وفي نوع باللزق، بدوبك بتقصي بس وتحطي اللزق زي ما هو، مش هتتعبي ولا اي حاجه، وولادك هيعملوه معاكي وهيفرحوا جدا بالفكره دي وعلى مزاجكم بالظبط. ومعانا ايه تاني؟ معانا كرتونه اللبن. انتوا متخيلين كرتونه اللبن اللي بنجيب منها اول حاجه الحلوه والشيبسي الحاجات دي كلها؟ هنجيبها ما نرميهاش، اوعي ترميها. هتجيبيها تقصقصيها على المقاس اللي انت عايزاه والحجم اللي تحبيه، وهنعمل احلى مطبخ في الدنيا. بدل ما تشتريه فلوس كتير جدا، لا هنعمله في البيت. وكمان ولادك هيعملوه معاكي بالوانهم وهيختاروا اللي هم عايزينه، وجميل جدا. دلوقتي هنقص المطبخ، الجزء اللي هو اللي بتحط فيه البوتاجاز، بتحط فيه الارفف، بتحط فيه الظرف، الادراج، الجزء اللي هو من تحت. تمام. دلوقتي هتقصي المقاس اللي انت عايزاه، وهنقص دلوقتي الظهر نفسه بتاع المطبخ اللي هو يعتبر زي السيراميك اللي بنحط بقى عليه ال- الارفف بقى والحاجات دي كلها والحنفيه والحاجات دي كلها. فدي يعتبر اول حاجه بتعمليها، حته عريضه على قد المطبخ اللي انت عايز تعملي حجمه، وبتلزقي له بقى اي لون انت عايزاه. فانا بنتي اختارت اللون البينك عشان بتحب البينك جدا، فبالطريقه دي هتختار اللون اللي هي عايزاه وهتحبه جدا وتلعب بيه مع رئيسها ومع كل حاجه. دلوقتي احنا عملنا الظهر اللي هو الاساس نفسه، المطبخ كله هيتحط عليه. بقى سيراميك بالظبط معانا ساده. ودلوقتي قصينا جزئين اللي هما الارفف اللي تحت، الجزء المطبخ اللي هو ايه، اللي من تحت. طبعا هنثبته كويس في الحيطه في الكرتون بالمسدس الشمع اللي هو الرئيسي معانا النهارده. تمام. دلوقتي انا بظبط بس الحجم والكلام ده كله، وهنحط للمطبخ لون تاني غير لون الحيطة. بنتي برضو اختارت الموف فلايق جدا مع البينك، فالبينك مع الموف عاملين ميكس حلو قوي. تمام. طبعا ثبتنا الجزء الاولاني في الحيطة نفسها. خلاص، وهنبتدي واحدة واحدة نعمل جزء جزء للمطبخ معانا. ثبتنا اول جنب والجنب التاني، وهنبتدي نثبت الجزء اللي هو في الوش. خلاص. وهيبقى ناقص بس الجزء اللي هو اللي على الوش نفسه اللي فوق، اللي هنحط عليه كل حاجة بتاعتنا. بس خلي بالكم انتوا بتلزقوا، لان انا اتلسعت كتير جدا في الفيديو ده. تمام كده خلصنا، ناقص بس الوش اللي فوق ده يتثبت. نكتر شوية الشمع علشان يمسك كويس، وكمان يستحسن نخليه يسخن كويس جدا جدا، عشان لما بيكون بارد شوية ما بيمسكش وبيفك بعديها، لكن لما بيكون سخن جدا بيمسك ما بيطلعش ابدا. دلوقتي خلاص لزقناها بالطريقه اللي انت شايفينها دي، حلوه جدا، ما يهمكيش من اي حروف من اي حاجه باينه، كل ده هيتخبى في الاخر. هنحط في النص البوتاجاز، كمان ليه ضرفه بتتفتح، فحاجه يعني شغل عالي جدا. انا اخترت اللون الاسود عشان البوتاجاز طبعا بيبقى اسود، العيون والكوبش والحامل اللي فوق. فطبعا بصوا، هنرتب بس الاول الشكل وبعد كده هنلزق بالمسدس الشمع. تمام بالطريقه دي، طبعا هنلزق في الاخر. تمام. هنلزق بقى كده الحامل بتاع البوتاجاز بالطريقه دي. تمام. وهنجيب طبعا هنعمل دايره صغيره على انها عين البوتاجاز نفسها، اهو. بالظبط كده. كده العيون اهي موجوده، هنحط العين الاولانيه في ثانيه كده ونقطه واحده بس من الشمع، هتلاقي الدنيا تمام معاكي. وهنخش على العين التانية والتالتة والرابعة. خلاص كده عملنا بوتاجاز، ولسه طبعا هنعمل الضرفة اللي بتتفتح للبوتاجاز والإيد والعيون طبعا. ونشيل طبعا ننضف أي حاجة عشان ما تتراكمش معاكي. تمام.
ودي الفاصل ما بين العين والعين اللي موجودة في البوتاجاز عندنا. طبعا دي الفاصل اللي بيفصل العيون، فلزقناها برضو بحتة صغيرة من ورق الجليتر. تمام. وايد البوتاجاز اهي خلاص، دي اللي بتفتح البوتاجاز، وناقص بقى ايه؟ العيون بتاعت البوتاجاز اللي بنور منها النار، الغاز. اهو طبعا هنحط بقى عندك اي اكسسوارز، عندك اي حبوب، اي ترتر، اي حاجة هتحطي بيها تفرحي بيها ولادك. اهو طبعا هنحط 4 للأربع عيون. تمام كده. والعين التالتة اهي. تمام. خلي بالك وانتي بس تستعملي الشمع، لاني بينشف بسرعة وبيسيب اثر في ورق الكوخ ده. اسمه ورق كوخ، بيتجاب من المكتبة. تمام. هنعمل دلوقتي ايه بقى؟ هنعمل الحوض. طبعا دي فكرة حلوة جدا جدا، ان الحنفية بتاعة الحوض بتجيبيها من الشاليمو. وعندك لو عندك علب لبن، اوعي ترمي الغطا بتاع العلبة. بصوا اكنه حوض بالظبط، مش باين ابدا ان ده غطا علبة اللبن. والشاليمو طبعا هنجيبها نقصها حتة صغيرة، ان هي اصلا بتبقى متنية، فباينة جدا ان هي حنفية، مش باين ان دي شفاطة خالص يعني. فهنثبتها كويس. وهنثبت طبعا الحوض بغطا علبة اللبن. بصوا الجمال. يعني تخيلوا ابنك ولا بنتك بيلعبوا بيها، يعني بدل ما تجيبيه حاجة من بره، لا دي حاجة في البيت معمولة، مش مكلفة خالص. طبعا هنثبت الشفاطة كويس جدا، مش هتطلع ابدا، ما تقلقوش، مش هتطلع مهما لعبوا فيها. تمام كده. انتوا متخيلين الكرتونة طبعا ولا اي حاجة، انت حتى لو ما عندكيش كرتونة لبن او اي حاجة ممكن تجيبيها من محل. خلاص. آم، احنا جبنا لونين بس كوخ، لون البينك ولون الموف. الحتة الواحدة ب5 جنيه، يعني الاتنين مع بعض دول ب10 جنيه. تمام. دلوقتي يعني لازم برضو نعمل لهم ظرف، لازم نعمل ضرفة ما ليها نفس برضو يبقى ليهم ظرف. وحطينا لها مقابض طبعا، وعندنا كمان ادراج، لازم يبقى فيه ادراج كده وفيه حركات وتكات. وهنعمل درج تاني عشان خاطر يبقى ليه مقبض. خلاص. وطبعا مش هنكتفي بكده وبس، لا طبعا لازم ندلع المطبخ ونخليه جميل. هنعمل الظرف اللي فوق. طبعا انت ممكن الظرف اللي فوق دي تعمليها برضو بكرتون، ويبقى خارج لبره زي الجزء اللي تحت. بس طبعا حسيت انها تبقى كتيرة قوي بزحمة، وخصوصا الاطفال هيلعبوا بيها. فطبعا الظهر، بصي الظهر خليته بس، اكتفيت بالقماش فقط، ان يبقى القماش هو اللي موجود. تمام. بالطريقه دي كده. وهنحط لها برضو مقابض. كان عند بنتي حاجات الاكسسوارز اللي هي اطفال، الكلام ده حطيناها برضو لون الموف، عشان يبقى لون المطبخ نفسه عاملين ماتشنج مع بعض. تمام. ومش هنكتفي بكده بس، هندلعه كمان ان احنا هنحط له زرع او اي حاجه. تمام. بالمنظر ده كده احنا جهزنا كده خلاص. هنجيب زرعية، اي زرعة عندك في البيت صغيرة، اي حاجة متبقية عندك، مش هتقول اي حاجة. اهو هنجيبها هنحطها تدي ديكور للمطبخ حلو جدا. هتجيبي مسدس الشمع طبعا، وهتحطي حتة كده حلوة، وهتثبتيها، فهتديكي منظر ان هي حاطة ايه؟ زهرية زرع. تمام. حلوة جدا كده. اهو ثبتيها بس كويس عشان ما تقعش والولاد يلعبوا بيها تقع منهم. وبكده بصوا المطبخ جميل جدا ازاي. دلوقتي معانا شريط ستان رفيع عشان نداري بيه اي كرتون باين، اي حاجة باينة. اهو بالطريقة دي. بصوا هتحطوا الشمع وهتلزقوه بالراحة وهتثبتوه، فحاجة جميلة جدا يعني بصراحة، ممتعة قوي وانت بتشتغلي بيها. الموضوع مش مكلف خالص، زي ما قلت لكم 10 جنيه اللون البينك واللون الموف. تمام. شريط ستان دي كلها بجنيه. خلاص. زرعة كانت عندك اصلا في البيت، يعني مش هتكلفك حاجة. لو قلنا اللون الاسود كمان ب5 جنيه، هيبقى عندك كمان موجود في البيت. يعني الموضوع كله دخله في 20 جنيه، انت عملتي ب20 جنيه مطبخ حلو جدا، انت اللي عاملاه بايدك. ولادك معاكي بيتفرجوا عليكي فرحانين بيساعدوكي، فالدنيا تمام. لازم تجربوها بجد،
هايلة جدا. اهو هنظبطها بالطريقة دي اهو. بص المطبخ عامل ازاي. ومش بس كده، احنا هندلعه اكتر، هندلع المطبخ اكتر. هنحط دبابيس المكتب اللي انتوا عارفينها طبعا. خلاص، وعندنا مجات بقى وحركات. بصوا الجمال، ايه ده، ايه ده. واطباق كمان، بصوا الاطباق، بصوا الاطباق قد ايه. هتحط الاطباق وترمس شاي كمان هنحطه، يدي حركات وجمال. بصوا الجمال اهو، بالطريقة دي عشان يبقى المطبخ جميل. لو عجبتكم حلقتنا النهاردة ما تنسوش تشتركوا في حواديت مامتي حلوة، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو عشان اكبر بيكم حبايبي، ويوصل لكم كل جديد من فيديوهاتنا الجميلة. باي باي.